السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم أخواتي وأحبائي من جديد في قناتي وقناتكم عالم المرأة العربية للوصفات الطبيعية. أتمنى أن تكونوا بخير وفي أحسن الأحوال. من منا لا تحلم بشعر طويل وكثيف خالي من أي مشاكل، أهمها التساقط والصلع وكذلك مشكلة تلف الشعر. لكن لا ننكر في وقتنا الحالي من الصعب جدا أن نحافظ على صحة كاملة للشعر، خاصة بدخول صبغات كيميائية، بدخول الكيراتين الكيميائي والبروتين وغيرها من المستحضرات الكيميائية التي تضر بالشعر. في هذا الفيديو سأشارك معكم وصفة بسيطة جدا تعتبر كثير من أسرار جمال شعر الهنديات بمكونين فقط. تعمل هذه الخلطة على تكثيف تطويل الشعر، تحارب الصلع وتقاوم كذلك حتى مشكلة الشيب المبكر، تنبت الفراغات الأمامية والخلفية في الرأس. فتابعوا معي أخواتي الوصفة إلى الأخير. إذا مبدئيا بالنسبة إلى المكون الأول والأهم في الوصفة، سنحتاج هنا إلى الأرز. وبالنسبة إلى النوعية لا تهم، استخدموا أي نوعية أرز كانت متوفرة لديكم في البيت. فهذا الأرز طبعا يعتبر كأحد أكبر أسرار جمال شعر الهنديات وحتى نساء جنوب شرق آسيا، سواء للشعر أو البشرة كذلك، لأنه يمنح التغذية الكاملة، يرطب وينعم، غني جدا كذلك بمضادات الأكسدة التي تعمل على تغذية البصيلة، تحميها من التساقط وتحمي الفروة كذلك من التلف وظهور مشكلة الصلع. ولا شك أن أغلبكم إن لم نقل الكل قد سمع عن طريقة الماء المخمر لتطويل وتكثيف الشعر، لكن في هذا الفيديو سنتعرف على طريقة أخرى سنشكل تركيبة أكثر قوة وفعالية في تعزيز نمو الشعر وتقوية البصيلات. أول شيء سنأخذ هنا برطمان زجاجي أو علبة زجاج، ونضيف فيها كمية من الأرز، حوالي ملعقتين إلى 3 ملاعق متوسطة. ثم نقوم بإضافة كمية من الماء، تقريبا كوب مملوء جيدا ونصف. ثم نغلق هذه العلبة جيدا بعد تحريكها أكيد، ونحتفظ بها في درجة حرارة الغرفة لمدة يوم كامل، أو لنتائج أحسن يمكن تركها لمدة يومين. فإليكم أن تشاهدوا معي الآن بعد مرور ليلتين كيف سيصبح لنا ماء الأرز المخمر لونه يميل إلى الأبيض الشفاف. طيب، إلى هذه النقطة ننتقل لتحضير المكون الثاني. فسنحتاج كذلك هنا إلى البصل، ودائما في وصفات علاج تساقط الشعر أو الشعر عامة نستخدم البصل الأحمر من الأحسن، لأنه غني جدا بمضادات الأكسدة، بالفيتامين د وعنصر الحديد الذي يعالج تساقط الشعر. كما تشاهدون في الصورة، نأخذ حبة متوسطة ونقوم بتقطيعها تدريجيا إلى قطع عشوائية الشكل. فهنا البصل مهم جدا لمن يعانون من التساقط، من الصلع، من الفراغات سواء الأمامية أو الخلفية، حتى بالنسبة لمن يعانون من مشكلة الثعلبة. بعد ذلك نقوم بإلقاء هذه القطعة من البصل على مستوى إناء عازل للحرارة، ونعود مجددا إلى ماء الأرز المخمر. نقوم بإفراغ محتوى ماء الأرز بداخل القدر إلى غاية ما يغطى لنا البصل كاملا. ثم نقوم بوضع هذا الخليط على نار هادئة إلى متوسطة، تقريبا مدة 5 دقائق. نحسب بعد بداية هذا الخليط في الغليان 3 دقائق، وعندما يذبل لنا البصل جيدا نطفئ النار ونتركه جانبا إلى أن يدفأ قليلا. فيما بعد نقوم بسكب هذا الماء الذي تحصلنا عليه، المنقوع المركز، في برطمان زجاجي معقم أكيد، ثم بعد ذلك نحتفظ به في باب الثلاجة. طريقة الاستعمال جد مهمة، وهي أهم من الوصفة في حد ذاتها. سنستخدم طريقة التغذية العكسية التي تستخدم عادة عند الهنديات حتى في غسل الشعر. فهذه الطريقة تعتمد على قلب الشعر من الخلف إلى الأمام. نأخذ هذه الخلطة ونبدأ في غسل الشعر بواسطة هذا المنقوع، أو يمكنكم استخدام بخاخ ورش الفروة بهذا الماء أو هذه الخلطة عفوا. ثم نقوم بتدليك فروة الرأس جيدا لتنشيط حركة الدورة الدموية، تقريبا مدة 10 دقائق. هذه الخلطة يمكن استعمالها بنفس الطريقة من 2 إلى 3 مرات في الأسبوع. إذا تحملتم يمكن ترك الشعر دون غسله، لأن رائحة البصل ضعيفة جدا ولا تكاد تلاحظ. إن لم تتحملوا عادي يمكن غسل الشعر. إذا أحبائي، كانت هذه هي الوصفة، وصفة جد
فعالة ومجربة، جربوها وأتمنى أن تعودوا لنا بالنتيجة في قسم التعليقات. إلى هنا أودعكم على أمل اللقاء بكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.